في زيارة هي الأولى منذ تسلمه منصب رئيس مجلس النواب العراقي، أسامة النجيفي يصل كركوك على رأس وفد برلماني، وذلك للقاء الحكومة المحلية ومكوناتها السياسية حاملة رسالة السلام والتفاوض لحل مشاكل المحافظة. التقينا بالمجلس المحافظة، بالسيد المحافظ، بالمكون العربي، بالمكون التركماني، بالمكون الكردي، محاولة تفعيل المشتركات بين الجميع من أجل خلق أجواء إيجابية تناقش فيها القضايا الخلافية. نحن حريصون على أن تكون إرادة مجلس النواب حاضرة في حل المشاكل السياسية، والعراقيون قادرون على حل المشاكل إن شاء الله. النجيفي وخلال مؤتمر صحفي أكد عدم السماح باستغلال قضية كركوك من أي طرف داخلي أو خارجي لإثارة الفتنة، وأن مجلس النواب حريص على نجاح كركوك بجميع مكوناتها. عدم السماح باستغلال قضية كركوك من أي طرف داخلي أو خارجي لإثارة الفتنة وخلق صراع غير مقبول ومرفوض من الشعب العراقي. مجلس النواب الممثل للشعب العراقي حريص على نجاح كركوك بجميع مكوناتها في بناء محافظة مستقرة آمنة يتعاون فيها الجميع ويعمل الجميع لبنائها، ويعملون لوأد الفتنة وإبعاد المشاكل عن هذا المجتمع الطيب. مجلس محافظة كركوك ناقش مع الوفد جملة من المواضيع، أهمها عدم التعامل الجدي مع قرار إلغاء قرارات مجلس قيادة الثورة المنحل بخصوص الأراضي التي صدرت إبان النظام البائد، داعين في الوقت ذاته إلى ضرورة الأخذ بآراء كافة مكونات كركوك في كافة المسائل. إلغاء قرارات لجنة شؤون الشمال قد اتخذت المجلس قرار بها قبل 9 أشهر، ولكن لا يوجد تطبيق على أرض الواقع في كركوك. أي قرار يخص كركوك سواء أمني إداري تعيينات يجب أن يكون مجلس محافظة كركوك على علم بذلك قبل اتخاذ القرار. على الوزارة وعلى مجلس النواب التنسيق مع مجلس محافظة كركوك حين اتخاذ أي قرار يخص كركوك، لأن كركوك لها وضعية خاصة. من مدينة كركوك، نجف أوغلو، الغدير الفضائية.